ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. السلام عليكم، مساء الخير، مساء الفل والورد والياسمين، صحة فطوركم، اللهم تقبل منا ومنكم صالح الأعمال يا ربي. la vidéo تاعي توصلكم بخير وعلى خير، وكالعادة والعوايد طلع طريفة خفيفة. juste نقولكم صحة فطوركم. باين عليا العيا، نهار تاع اليوم ديتها غير في les gâteaux. المهم انا هذا وين تقريبا بديت les gâteaux. ربي يقدرنا وربي يتقبل منا، c'est l'essentiel، وربي يعطينا الجهد، وان شاء الله اللي الاطفال تاعهم في الامتحانات نقول لهم بالتوفيق والنجاح يا ربي. ولادنا كاملين ينجحوا ويفرحونا ويفرحوا الاباء والامهات، واكيد الفرحة الكبيرة راح تولي لهم. Voilà، هذه هي وهذا هو، وكالعادة والعوايد les paroles تاعي toujours c'est les mêmes. طلت عليكم طله وطريفه وخفيفة. ان شاء الله يا ربي نقول لكم يوم جميل، يوم سعيد، ليلة جميلة، ليلة سعيده. Voilà، تاني نقول لكم هذه هي الطابله تاعي المتواضعة اليوم. صراحة ديتها كيما قلت لكم غير في les gâteaux. Voilà، درت كالعادة طابله simple pour deux personnes toujours. Voilà، نقول لكم شكرا شكرا للاصدقاء، للناس اللي تجي عندي، للناس اللي ما تنسانيش في like، اللي تدعم فيا. نقول لكم جزاكم الله خير، بارك الله فيكم، دمتم أصدقاء أوفياء يا رب إن شاء الله وبإذن الله. الناس يدخلوا جدد، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. أي واحد يدخل عندي أكيد مردودة ليه هو بصدق. ونقول لكم toujours n'hésitez pas de vous abonner، de lâcher un like. هذا الدعاء صغير للأم، للأب وللغالي زكي. اللهم أغفر لهم وارحمهم، اللهم يا رب أرحم وحشتهم ووحدتهم في لحودهم، اللهم أنزل على قبورهم شبيب الرحمة يا رب، يا حنان يا منان يا وهاب يا رزاق يا كريم يا مهيمن يا رحمن يا رحيم، أرحم أمي وأبي والحب الغالي زكي، أرحم كل المسلمين والمسلمات، اللهم عافينا واعف عنا وارحمنا واهدنا، اللهم ثبتنا في الدنيا والآخرة. نقول لكم سهرة ممتعة، ليلة سعيدة، وصحة سحوركم، والسلام عليكم، à bientôt إن شاء الله.